اعمل خير وانساه بوقلب، اعمل خير وجرب، واعمل شر يعرضك. لكن مرة استبنينا وليد صغير من اثيوبيا، حبينا نعملوا الخير، عمره جمعة، الجمعة الثانية ولا يغمز ابو قلب، يدخل بنات جيران يدخل لك دبي دبي دي، امه تعطيه ال biberon والشرطة. دودو جبنا له طبيب فواز اخوي، طلع عمره 44 ابو قلب، طلع اخوه مايكل رامو. اعمل خير وانساه. الناس الكل تابت. امينه فاخت برا شوفوها لابسه حتى الهون، تابت جملة واحدة. سمير لوصيف يصلي ولا لطفي البحري خوانجي ولا نكذب ولا خوانجي مي عمل الخمار، ريتو كل مرة عمل العمرة ويرجموا في الشواطئ بالحجر. لطفي البحري بالحجر اين ضربه. يا شيطان انت تلعباني وانا صغيرة، تحبني نضر نتشكها لك؟ احذر شمس الدين باش احصر. اعمل خير وانساه. ما لقيتش كون نعمل خير، الناس كلها باس عليها. مشيت باش نخلص الكريدي نتاع الامم المتحدة، قابلت كوفي عنان، واش نحوالك كوفي واش نحوالك فرج؟ قلت له باش نخلص الكريدي نتاع النيجر. اش عندهم؟ عندهم كسكسي مقرونة. وغزر لي غزله كوفي نعرفوها في تونس تاع سلف، لا فاتت دقيقة راه واحد يحب يتسلف. قال لي عندي تور الوليد ومقين عليه، شنو نعمل؟ قال لي باش يعطيونا الضربة نتاع العراق يخلصونا تو نخلصك. واش نحوال تونس واش نحوال العتوقه واش نحوال النسمه؟ واخا هو مال. قلت له برا خذ مع عند ساركوزي. قال لي والله هو بده واحد لهناك، ما هو تشد على النفقة، شدوا حرس في شيرة نبهانه. اطلب امريكا، قلت له ما ندخلش البلاد هذيك ما فيهاش تدخلات يا ابني. شو احوالكم لاباس؟ اعمل خير وانساه واعمل الشر وتذكروا. اعمل الشر واذا دارت لك الايام، واذا دارت لك الايام، واذا دارت لك الايام، واذا دارت لك الايام بدل cinquième. اليكم اغنية هديه الى السيد ساركوزي، علي الرياحي بالطليان. Io lo cielo, io lo cielo, ma il mio nido canto viva bellissimo come sono mio io يا ليل يا عين. علي الرياحي كان جا حي راه يغني في المزود مسكين. يا ام السفساري محلى محلى جدها واللي زاد نار. اسمع نوصل اماما، نوصل حذا فواز. هاك اوباما كي نجح في الانتخابات امريكا صبحوا يهنيهم في سلاح مصباح. خير باش تتعامل مع القنوات الخاصة. القنوات الخاصة أحسن. قناة سبعة باش تهز نص عبارة باش تطلع رخصة نتاع سكينة من مركز. اليوم ولا من تبدا تقرا هذه لا عايشك بلدية بلدية تحب تعمل لنا مشكل تو مع البلدية. الطب لا وزارة الصحة ما تحبش، شو باش نعمل لك؟ عندنا اليوم تبارك الله في تونس برشا قنوات. شنو قنوات؟ عامين اخرين تولي 40 قناة. اذاعات خاصة. تولي كلمة طعم تاع قناة تعدي عايش. تفضل تفضل يا معلم يا معلم جيب العائلة ويجي تفرج. يجي. حنا بعل معاك، حنا بعل. هي ما حاجة باهيه هذيا. شنو باهية؟ الفكرة هذيا حاجة باهيه انا للمبدع نشكرهم أكيد. القنوات الخاصة ويعطيهم الصحة اللي فكروا في الفنان التونسي ولا ينجم يختار بصراحه. تتعارك مع واحدة ترضى عليك الاخرى، خير من قناة واحدة بصراحه. قبل كنت ممنوعا نتعدى من شارع الحرية نتشد. وحدك تكتب les scénarios؟ نكتب وحدي. مرة عليها محمد الخامس ماشي العرس ناوي يتعدى في التلفزه. نشكرهم القنوات، والله مشكورين، يعطيهم الصحة القنوات الخاصه، رغم اللي عندهم تساكر ما يقصوا مع المواطن لا ضوء، بمجهوداتهم الخاصة وبرامجهم باهيه وكثر ال concurrence. تو الحاجة الباهيه النسمه بدات تغلي في اللعب، بدات وحيده طلعت. تصفيق على نسمه. انا نعطيك من مصدر موثوق به. نسمه منه حنا مع منا قناة سبعة ترعش. نسمة جات جبت لهم من المغرب من زاير برا، علاش جد شوفوا الكعبة مغربية رسول الله. انت عانيت من الاشاعات؟ اوه بو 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 اخي، بشاعة طلعت قال لك الشرب باش يتنحى من تونس. قالوا الشرب باش يتنحى، الخلايا خرجوا مظاهرات. أوه! علاه أوه، علاه يتنحى ويسكتوا بعضهم. الغارب اللي صار صار خيالك في مونبري خيالك غزال روحي جت عليك ينحيوه منين يبنيو القناطر ماذا شيخ بالضحك هذا. لطفي العبدلي. ميدو. يا ميدو خويا، يا ميدو، ميدو باهي عاقل، ناس ملاح، خفيف روح. إيه، كان جيت نبته. اما خير باب جديد وكان جيت انا المنار. كان جيت ولا الاخرى الحي الاخر ذاك شو اسمه ضبوط القردة. فما عمر اسمه ضبوط القردة بد بالوقت ولا تسمى المنار ولا شنو؟ هي قلت انت فما احياء في تونس بالفيزا باش تولي. اي. كيما هكا ضبوط القردة مثلا. قبل ولا هذه برجل. برجل، ضبوط القردة، كرش الغابة. كرش الغابة توا المتر ب 400,000. باهي، كان جيت نبته مسعود. نبتة؟ اي. يا حليلي سفناري. كان جيت سفناري ركب الارج والاخضر ما هي رخيصة ما ياكلها حد. كان جيت حيوان. حيوان صورني انا استغفر الله يا ربي سامحني، حيوان وزيد خنثاوي. مرة ريت بهيم خنثاوي يضرب ويلعب. مرة واحد جايب معاه كلب، كلب خنثاوي، الكلب يعمل لك انا نقول له زارق يعمل لك. كان جيت personnage. personnage نقعد انا بيدي.